السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم أحلى وأجمل متابعين. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض فكرة جديدة خالص وجميلة جدا وبسيطة، وإن شاء الله هتعجبكم. تعالوا بينا نشوف هنعملها إزاي. بس قبل ما نبدأ الفيديو ياريت ما تنسوش اللايك الجميل والسبسكرايب والشير في كل مكان علشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس. ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف هنعمل الفكرة الجميلة دي إزاي. هحتاج قطعتين من الخشب على شكل دايرة. طبعا ممكن يبقى الترابيزة دي معمولة على شكل مربع او شكل مستطيل، بس انا هنا هعملها على شكل دواير، شكل دايرة اقصد. هحتاج ارسم دايرة قطرها 20 سنتي، وهرسم دايرة تانية اصغر منها قطرها 16 سنتي. طبعا انت براحتك خالص المقاس، عايزة تكبري قطر الدايرة، عايزة تصغريه، عايزة تعملي زي ما قلتلك شكل مربع او شكل مستطيل، براحتك خالص. هي بس بنشتغل مع بعض الفكرة وبننفذها خطوة بخطوة. هرسم الدايرة الصغيرة قطر 16 سنتي، وهحتاج كمان شكل انا عملته كقالب من الفوم. الشكل ده على شكل حرف اس تقريبا، يعني هو مش حرف اس ولا حاجة بس هو شبهه. عملته بالفوم عشان اخد منه قطعتين بنفس الابعاد، والشكل ده مهم جدا في الترابيزة اللي احنا هنعملها. وتقريبا يعني هو التركاية بتاعت الفكرة كلها. فتابعوا الفيديو للنهاية عشان نعرف بالظبط القطعة دي فايدتها ايه. هاخد الابعاد بتاعتها وهقصهم وهرجع لكم بعد ما اقطع الخشب الدواير والقطعتين دول، وهرجع لكم ان شاء الله.
انا كده خلاص قطعت الاجزاء كلها، وادي الدايرتين. هحتاج اعمل ثقب في المنتصف ببنطة 2 ملي في منتصف كل دايرة. والقطعة المعدنية دي بس عشان اظبط بيها الزوايا بتاعت وانا بحط البنطة. في الدايرة الصغيرة هرسم دايرة تانية جواها قطرها 14 سنتي. يبقى الدايرة الصغيرة دي اصلا قطرها 16 سنتي، هرسم دايرة جواها 14 سنتي، القطر بتاعها 14 سنتي، يعني اصغر ب2 سنتي. بعد كده هقسم الدايرة دي ل4 اجزاء متساوية، كل جزء 90 درجة. شغل الهندسة بقى، نرجع لشغل الهندسة بتاعنا. هقسمها ل4 اجزاء متساويين بالظبط، كل جزء 90 درجة زاوية قايمة. وهعمل عليهم 4 ثقوب بالمنظر ده. هحدد 4 نقط، هنعرف ليه انا حددت 4 نقط. هثبت الدايرتين الكبيرة والصغيرة مع بعض بخلة اسنان بالشكل ده، وهثبتهم مع بعض، وهعمل 4 ثقوب على ال4 نقط اللي انا حددتهم. وناخد بالنا ان انا هنا بعمل الثقب على الدايرتين مع بعض، مش دايرة واحدة. هثقب الدايرتين مع بعض في نفس النقط اللي انا حددتها، طبعا برضو بنفس البنطة 2 ملي. وهثقب كمان الشكل ده ثقب واحد بس في كل شكل، ثقب واحد، مش هعمل ثقبين، ثقب من هنا اهو ده، والشكل التاني هعمل برضو فيه نفس الثقب. هستعمل شعر الصيادة ده، هقطع منه 4 خيوط لل4 ثقوب. المقاس بتاع الخيط ده بيتحدد على حسب ارتفاع الشكل اللي هو الحرف الاس ده. انا هنا استعملت منه 20 سنتي. هثبت طرف الخيط في اول ثقب من الدايرة الصغيرة، ويدوب بس يبدأ يبان من الناحية التانية هثبته بخلة اسنان بالمنظر ده عشان يثبت. وهحط عليه نقطة او 2 من اللاصق القوي، يعني عندنا اسمه الامير، معرفش بقى يعني عندكم انتوا اسمه ايه، بس هحط نقطة او نقطتين عشان يثبت معاه. وهقطع الجزء الباقي من خلة الاسنان، لكن مش هقطع الخيط. هاخد الطرف التاني من الخيط ده وهثبته في اول ثقب من الدايرة الكبيرة، وهعمل فيه بالظبط زي ما عملت وانا بثبته في الدايرة الصغيرة. اول ما يبان طرفه من الناحية التانية هثبته بخلة الاسنان، وهحط عليه من الامير ده. هعمل نفس الطريقة مع ال4 ثقوب في الدايرتين، هوصلهم ببعض. ال4 ثقوب بتاع الدايرة الصغيرة وال4 ثقوب بتوع الدايرة الكبيرة هوصلهم ببعض بال4 خيوط. ده شكلهم كده بعد ما وصلتهم. نيجي بقى عشان نركب الجزء ده، واحنا طبعا قلنا ان هو
الجزء المهم في الموضوع كله، في الفكرة كلها، هثبت شكل منهم في منتصف الدايرة الصغيرة، وهثبته بمسمار ألاوز لزيادة التثبيت. وهثبت هثبته، هعمله الأول، هحط من الغيرة بتاع الخشب الغيرة الأبيض، وهثبته بمسمار ألاوز. وبرضو هعمل نفس الطريقة دي، هثبت الجزء التاني في الدايرة الكبيرة وهرجع لكم. ليه بقى الجزء ده مهم؟ هنعرف هو ليه مهم. هو اصلا يعني هو التركاية بتاعتنا، وهو اللي هيشيل تقل الترابيزة بالحمولة بتاعتها بكل حاجة، هو القطعة المهمة في الفكرة كلها. هنشوف بقى مع بعض فكرته عاملة ازاي. شايفين؟ نيجي بقى هنركب القطعتين دول مع بعض ازاي. الحتة الصغنطوطة دي هي اللي فيها الشغل كله. هثبت في الثقب اللي انا عملته فيها بالشعر برضو، وهثبته بخلة الاسنان زي ما عملت بالظبط مع قطعتين الدايرة. هنا لازم اشد الخيط جامد جدا وانا بثبته في القطعة التانية، لان لو ما تشدش كويس الترابيزة هتبقى مايلة مهزوزة كده. لازم اشده كويس جدا جامد علشان الترابيزة تكون مشدودة وماسكة نفسها وموزونة. هي دي الفكرة بتاعة الترابيزة كلها في الحتة الصغنطوطة دي. الاربع خيوط التانيين دول بس يعني بالظبط كده بيعملوا موازنة للترابيزة، انما الفكرة كلها في الحتة الصغنطوطة اللي احنا شفناها مع بعض دي. شفتوا بقى الفكرة الجامدة دي؟ يا رب تكون الفكرة عجبتكم وتتبسطوا بيها، ويا رب الفيديو ما يكونش طويل عليكم. ده شكل الترابيزة، طبعا ماسكة نفسها هي وموزونة واقفة كل حاجة. يا رب تكون الفكرة عجبتكم. ما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم والسبسكرايب والشير، وطبعا مستنية آرائكم واقتراحاتكم في الكومنتات.
وده شكلها النهائي بعد ما دهنتها ولمعتها بورنيش الخشب وزينتها بحاجات بسيطة. شايفين اهي بتتطبق، بتتنى يعني وبتتفرد. وعايزة اقول لكم ان شكلها يعني في الحقيقة جميلة جدا، يعني الكاميرا بصراحة هنا ظلماها. شكلها تحفة. يا رب تكون عجبتكم والفكرة نالت اعجابكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.